بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسول الله وعلى كل نية خير، وعلى ما نوى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، وعلى ما نوى عليه الصحابة، وعلى ما نوى عليه التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعلى كل نية خير. إن شاء الله أكمل مخارج الحروف وهو مخرج الحلق، وأتكلم عن وسط اللسان وحرف الحاء. حرف الحاء. طبعا ما ننسى الخطوات يلي نحن نمشي عليها. بداية أخواتي استعين بالله عز وجل. طبعا ما ننسى الدعاء، الاستغفار، صلاة على النبي، صلاة ركعتين في جوف الليل، صلاة ركعتين قضاء حاجة، على نية ربنا يكرمني بالقراءة الصحيحة المتقنة. تمام أخواتي؟ ما ننسى دعاء التبرؤ، اللهم إني تبرأت من حولي إلى حولك، ومن ضعفي إلى قوتك، ومن عزمي إلى عزمك، ومن عجزي إلى قدرتك، ومن فقري إلى غناك، ومن انكساري إلى عزتك، ومن ضيق اختياري إلى براح إرادتك. أخواتي، أنا برجع بعيد وبحكي إنه في خطوات لازم أمشي عليها حتى يكون تدريبي صحيح. تمام؟ حتى يكون تدريب أو التدريب اللي أنا عم بتدرب عليه هو صحيح. تمام؟ هلا بداية مثل ما حكينا إنه الدعاء، الاستعانة بالله و تمام. ثانيا نعمل حركات للفك. كيف؟ مثلا أنا حتى يصير عندي إحكام للكسر أو إكمش فكي وإنزل فيه هيك، أنا أشتغل فيه، أنا حركه. تمام؟ مثلا حرك لساني، تمام. افتح حلقي أو حتى يفتح المخرج من الداخل. تمام أخواتي؟ أيضا فيني أنا إكمش ألم. الأخوات يلي بيرتفع عندهم أقصى اللسان ممكن إكمش ألم أو أي شيء وحطوا هيك، حاول من أقصى اللسان حتى نزله، حتى يصير فكي لساني بوضع الراحة. تمام؟ مثلا أقول مثلا، عرفتوا؟ با. تمام؟ حتى أيضا لساني يصير بوضع الراحة، ياخد هي الهيئة. تمام أخواتي؟ هي كل الحركة يعني ما تستخفي فيها، بتساعدني إنه يصير فكي لين. تمام؟ وليس بينه وبين تركه إلا رياضة امرئ بفكه. تمام أختي العزيزة؟ تمام؟ بيساعدني إنه يصير عندي ليونة بالفك، يصير الحرف يعني ياخد مكانه، مثل ما بيقولوا يطلع بسهولة ولين من غير كلفة، من غير ما أتكلف أنا فيه. ثالثا اتدرب على المرآة، اتدرب على المراية. ما بدي اتدرب على المراية، تليفوني دائما بإيدي، أنا افتح الكاميرا واقعد اتدرب، ما هي مراية. تمام؟ يعني حط اللهم صل على الكاميرا الأمامية. بعدين اتدرب من 3 ل5 ساعات، يكون وقتي بالتدريب من 3 ل5 ساعات على الأقل، متواصلة، ما في بيناتهم فواصل، لا، متواصلة. بدك تلاقي نتيجة سريعة، اتدربي تواصل، يكون من 3 ل5 ساعات متواصلة. تمام؟ رح تلاقي نتيجة أسرع. تمام أختي العزيزة؟ ليش؟ أنا مثلا عم بتدرب على حرف، خلينا نحكي قاف أو الواو أو الباء، عم بتدرب عليه بالمد الطويل بالمد القصير وبتساكن وجيب كلمات عليه و يعني أنا وقت عم بتدرب متواصل
الفك شو حياخد مكانه، اما انا والله عم بتدرب نص ساعة وروح اشتغل واحكي تليفون ساعة ساعتين، يعني بيجي الحرف لياخد مكانه بروح بقطع، بيرجع من الأول. تمام، فمانين الفكرة؟ مثلا ارد اتدرب نص ساعة، روح اشتغل اعمل وا ساعتين، لا يعني مجرد الفك او الحرف عم حاول ياخد الهيئة، عم روح انا وقف، فبيرجع مثل الاول وجديد بدي اتدرب. واخواتي ديروا بالكم تقطعوا يوم بدون تدريب. كانوا يحكوا لنا يوم بدون تدريب يرجع الفك 7 ايام للوراء، بيرجع الفك للوراء 7 ايام. ما تتهاونوا بالتدريب، او يوم تتركيه بدون تدريب، اوكي انضغطتي على الاقل ساعتين متواصلة. بعدين بهي خلال 3 ل 5 ساعات انا بحضر فيها فيديو مختص بهذا المخرج اللي انا عم بتدرب عليه، حرف الفاء. تمام، مثلا تمام بحضر فيديو بخص هذا المخرج اللي انا عم بتدرب عليه. فيديو مثلا الدكتور ايمن السويد عم يحكي لي عن المخرج الفاء، عن آليته، عم يحكي لي عن الاخطاء الشائعة، الطريقة الصحيحة. ما بدنا الدكتور ايمن السويد، فيكم تحضروا معي شخصيا، ما بدكم تحضروني في اي حدا ان كان شيخ ولا اخت عزيزة فيكم تحضروا له. تمام. ثانيا بسمع صورة وبنتبه للحرف اللي انا عم بتدرب عليه بهي الصورة. تمام، ساكن متحرك بالمدود الطويلة والقصيرة. تمام، ما تتهاونوا بالسماع، السماع مفيد جدا، مو بيساعدني على المخرج اللي انا عم بتدرب عليه بس، على كل المخارج بنتبه، بركز، نطق الحروف، المدود، احكام الميم الساكن والتنوين، الفك، كل شيء. بعطي انتباهي للقراءة بكل حواسي، بكل الحواس. تمام. طبعا بحضر فيديو لهذا الحرف يكون ثلاثي الأبعاد، بيأرجيني الفك من كل المكان، من المقدمة، من فوق، من تحت، من الأمام، من الجنب. تمام. بعدين اتدرب على هذا الحرف بالمد الطويل، بالألف والواو والياء، وبتدرب عليه ساكن، جيب قبل همزة مفتوحة أو مكسورة أو مضمومة. تمام. بتدرب عليه بالمد القصير أيضا بالساكن والفتح والضم والكسر، بتدرب كتير. بعدين بحاول جيب كلمات خاصة بهذا الحرف، فيها حرف ساكن مفتوح مضموم مكسور بالمد الطويل والقصير. تمام، الألف الواو الياء. تمام أخواتي. بعدين طبعا الحرف يكون متوسط ومتطرف وبأول الكلمة. تمام أخواتي. بعدين هلأ بدي أحكي لكم عن مخرج، هاي الخطوات كلها بمشي عليها أثناء التدريب على هذا الحرف. ما بنسى طبعا مخرج هذا الحرف، مخرجه، صفاته، الأخطاء الشائعة، الطريقة الصحيحة لهذا الحرف، كيف اتدرب عليها. طبعا عنا وسط الحلق من منطقة لسان المزمار، وهي النقطة أقرب من الأولى إلى جهة اللسان، أقرب يعني من أقصى الحلق. تمام. يخرج منها مخرج الحاء، طبعا هذا مخرج الحاء. طبعا هذا مخرج الحاء. طبعا هذا لسان المزمار أخواتي اللي ما بيعرفوا، هذا لسان المزمار. هون عنا مخرج الحاء من وسط الحلق، شايفين هون العين وهون الحاء. تمام. هذا طبعا اللي بهذا اللون الأزرق الغامق هذا مخرج الحلق. تمام أخواتي، هذا مخرج حرف الحاء. تمام. شفتوا شلون اللسان بوضع الراحة، اللسان بوضع الراحة، ما في إغلاق للمخرج منه، شايفين في انفتاح، مو مثل مخرج العين حكينا في معتدل، هو بيني، لا انحباس كتير ولا جريان كتير. تمام. هلا عنا صفات مخرج الحاء. صفات مخرج الحاء بداية عنا في الهمس. الهمس يعني جريان لهواء النفس وانفتاح للوترين الصوتيين. هلا وقت بيصير عندي انفتاح للوترين الصوتيين اجباري بده يصير عندي جريان لهواء النفس وعدم اهتزاز الاوتار الصوتيه. مثل ما حكيت لكم انا بحط بلمس
وين الحرف؟ نحن عم نحكي مخرج الحلق من فوق الحنجرة، من فوق الحنجرة، أقصى الحلق، وسط الحلق، هون وسط الحلق بالموس. تمام، بكل حواسي بشوف شايفين في اهتزاز للوترين الصوتيين انفتاح للوترين الصوتيين وجريان كثير لهواء النفس. هذا الجريان صار نتيجة انفتاح الوترين الصوتيين. تمام. عنا في أيضا رخاوة، أيضا عنا جريان للصوت، يعني جريان للنفس وجريان للصوت نتيجة انفتاح الوترين الصوتيين. نتيجة انفتاح الوترين الصوتيين صار عندي جريان للصوت وجريان للنفس. تمام أخواتي انتبهوا، في جريان تمام للصوت والنفس. طبعا شايفين شلون متعلقين ببعضهم. أيضا في عنا لحرف الحاء في عنا اللسان مستفل. أرجتكم شلون اللسان بوضع الراحة، اللسان شلون بوضع الراحة. تمام أخواتي. كتير في أخوات من الأخطاء الشائعة إنه بيروح الرحمة رح، كتير بيفخموا بيرفعوا أقصى اللسان بحرف الحاء. تمام، بيرفعوا أقصى اللسان، أو إذا جاور الحاء حرف مفخم بيروحوا بيفخموه. انتبهوا، لسان بوضع الراحة، اللسان مستفل بوضع الراحة. تمام أخواتي. برجع بورجيكم الصورة. ها اللسان شايفين شلون بوضع الراحة. طبعا في عنا انفتاح، شايفين الانفتاح، هاي علامة الواي فاي. انفتاح يعني لو كان في اطباق، كان في الصاق لظهر اللسان والحنك الأعلى، ما يخرج الحرف، حيصير انغلاق للمخرج، انغلاق لمخرج الحاء في صفة الانفتاح، يعني انفراج ما بين ظهر اللسان والحنك الأعلى. شايفين أخواتي؟ فهذا الانفتاح بيساعدني على جريان الصوت وجريان النفس، وإنه يخرج الحرف بكل سهولة. تمام، بكل سهولة. ولا ننسى اللهم صل على سيدنا محمد. إنه نسيت شو بدي أحكي. المهم في انفتاح، وهذا الانفتاح بيساعدني على جريان الصوت وجريان النفس ويخرج الحرف بسهولة. تمام. أيضا عنا في صفة الإصمات، في صفة الإصمات لهذا الحرف الرح. شايفين الانفتاح للحرف. لا ننسى يعني الزمن حيكون مختلف وقت يكون الحرف ساكن أو مفتوح أو مضموم أو مكسور. حكينا زمن الساكن هو أطول الأزمنة. رح غير وقت بقول حو حي. شايفين؟ ما ننسى أخواتي التدريب بيكون أكتر الشي منصب على الحرف الساكن لأنه هو أطول الأزمنة، يعني محتاج كتير للدفع نتيجة سكون هذا الحرف، يحتاج كتير للدفع دفع الحرف. طبعا دفع الحرف من الرئتين. ليش من الرئتين؟ لأنه الرئتين موجود النفس والهواء، فهذا الدفع بيساعدني على خروج الحرف وصوت الحرف بكل سهولة. تمام أخواتي. طبعا هلا المخارج والصفات هي شو؟ هي عبارة عن دفع للحروف ودفع للحركات. تمام أخواتي. هذا مخرج حرف الحاء وصفاته، يعني صفاته ضعيفة، فهو الحرف يحتاج إلى الدفع. صفاته إن كان اللامس ولا الرخاوة ولا الاستفهال ولا الانفتاح ولا الإصمات، هو مو حرف ضعيف، هو أضعف، يعني صيغة مبالغة، أضعف من الضعيف، أضعف. من هيك لازم يكون عندي دفع من الرئتين من الداخل حتى يخرج الحرف بكل سهولة وما يختفي.
إذا أنا ما دفعت فيه الحرف اختفى. فالدفع بيساعدني إنه يخرج الحرف بالذات الساكن اللي هو زمنه طويل. إذا ما دفعت فيه حيختفي. هلا وقت بقول حا غير وقت بقول أح. أح زمنه أطول ويحتاج إلى دفع أكثر حتى يخرج الحرف بسهولة. مثل ما حكيت صفاته أضعف، مو ضعيفة، أضعف يعني أكثر. عرفتوا أخواتي؟ هذا مخرج حرف الحاء مع صفاته والطريقة الصحيحة لنطقه. تمام أخواتي؟ ما ننسى نعمل اشتراك للقناة ونضغط على زر الجرس ونعمل مشاركة لكل الأصدقاء والأحباب عسى يستفيدوا من هذه المعلومات ويكون لكم الأجر والثواب. وشعاري هو واجعل لي لسان صدق في الآخرين. أخواتي لا تستهينوا بمشاركة هذا الفيديو. عسى ولعل إنه أخوات محتاجين لهذا الفيديو ممكن أنا بقول وإن شاء الله يا رب يلاقوا عندي اللي هن بدهم إياه. الحمد لله أنا هذا ما عم بحكي الكلام عن عبث، أنا هذا الكلام عم تكتبوا لي بالتعليقات وأحيانا بتبعتوا لي فويزات. يعني أنا جدا بكون مسرورة. يعني أخوات بيقولوا لي نحن لقينا اللي بدنا إياه عندك. أنا هذا كتير بيسعدني وبيسرني لأنه يعني عم لاقي ثمار أو نتيجة تعبي. تمام أخواتي؟ الله يبارك لكم وفيكم. وعسى ولعل مثل ما حكيت لكم وقت نعمل مشاركة عسى ولعل يكون أحدهم يحتاج إلى هذا المخرج، ممكن عنده مشكلة بهذا المخرج، فأنتوا تبعتي له هذا الفيديو اللهم صل على سيدنا محمد يستفيد منه. ولكم مني جزيل الشكر وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.